اصابات؟ في شيء اصابات عندكم؟ تفضلوا تفضل. وين؟ جيبهم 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 جيبهم. تعال تاخذهم على السيارة. وينه؟ يا عمي لا بقى تجيبوا اغراض، بس انتم مشان تساع السيارة. هدول بس بدنا ناكل فيهم. عنا بتاكلوا، اطلعوا. بالشارع. لا بتبركوا عنا، بس اطلعوا، لا بقى تجيبوا اغراض. عنا بتاكلوا بتشربوا وايش بدكم نحن معاكم، تمام؟ لا تخاف، تمام؟ نحن جينا مشان نطالعكم. لا تخاف عمو، جينا مشان نطالعكم من قصف. استلموا الشباب مني. تمام عمي؟ لا تخاف، ريح واقعد. تمام، ليك في مي جوا اذا بدك تشرب. يا امي يا اختي بس اسرع، لا بقى تجيب اغراض، نحن بنأمن لكم كل شيء، بنأمن لكم كل شيء. يلا اطلعوا، يلا اطلعوا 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 امي اطلعي. اشو خالصين ابيض؟ ها؟ اطلعوا اطلعوا، دبروا حالكم دبروا حالكم كيف من كان. بتساع بتساع. اطلع من قدام، تعال عمي. هلا بطلع بالنص، اطلع بالنص. تعال عمي تعال. المفتاح السيارة عرفتوا؟ يلا اطلع شوف اللي هاي، اطلع شوف الاستطلاع. هدول اهلنا. يلا تعال ادخل، بس انتوا امنوا حالكم كمان. شوفوا لنا الوضع اذا في سلطان ما تكون امنه. واحد. ايش العودة كانت؟ يلا الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يعطيكم العافية. مو على الترمانين. لوين بدكم ناخذكم؟ عند اخوك محمد. الله يعطيكم العافية. ثواني خل ما بتنزلوا ليجي يستلمكم. دقيتي له؟ غزة من عم غزة. ما بصل هلا بينزلوا. وين بيته؟ بتعرفوا بيته؟ طلع شاب من حوار. بتعرفي بيته؟ نطلع على البيت. ارجع ادخل على البيت. اطلع ادخل على البيت. كيس. السلام عليكم. حياك الله. يا عمي.